إن شاء الله النهاردة هنعمل صينية التورلي بالخضار على طريق أمهاتنا، بيفكرنا بالزمن الجميل بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وأي خضار موجود عندك هتستخدميه. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. عندي نص كيلو من اللحمة مقطعة الحجم الصغير دوت، طبعا كمية اللحمة حسب ما انت عايزة. هضيف معلقة كبيرة من السمنة بالشكل دوت، أنا هستكفي بمعلقة واحدة عشان اللحمة لسه هتنزل المادة الدهنية بتاعتها. هبدأ إن أنا أديها زي صدمة وهشوحها كده. الخطوة دي بتبقى حلوة جدا، بتدي طعم حلو جدا للحمة أحسن ما بتكون مسلوقة. هبدأ إن أنا أتبلها بالمعلقة صغيرة من الفلفل الأسمر ومعلقة صغيرة من السبع بهارات، بهارات اللحمة. أنا ما بضيفش أي بهارات تانية غير دولت. وهبدأ أضيف عليها بصلتين كبار مقطعين حجم كبير شوية علشان ما تتهراش مني، لو انت قطعتيها صغيرة هتتهرى منك بسرعة. وهضيف معلقة صغيرة من الثوم، وأول ما ريحة الثوم تظهر معايا بضيف معلقتين كبار من صلصة الطماطم، تديها لون حلو قوي. وهضيف كوبايتين من عصير الطماطم وكوباية من المية السخنة. هقلبهم وهسيبهم يستووا بالشكل دوت مع بعض. هبدأ أجهز الخضار. أنا عندي هنا كوسة مقطعة حجم صغير، وعندي جزر، وعندي فاصوليا، وبسلة فروزن، وفلفل حار، وبطاطس طبعا حطها في مية بالشكل ده. هبدأ أشوف اللحمة كده، اللحمة بدأت تخش معايا في مرحلة السوى. هبدأ أضيف الملح. وشايفين بقى البصل ما تهراش معايا عشان احنا مقطعينه حجم كبير شوية. في ناس بتضيف الخضار مع اللحمة، وانا علشان انا ما بحبش الخطوه دي، علشان الخضار بيستوي بسرعه عن اللحمه، لان كل تقطيعه اللحمه بتختلف من التانية. فيفضل ان انتي تسوي اللحمه الاول قبل ما تضيفي الخضار. هبدا انزل بالجزر لان هو بياخد سوا شويه، وفلفل الحار مع بعض كده، يدوبك ياخدوا غلوه واحده بالشكل دوت. هنزل بقى ببقيه الخضار. وزي ما انا قلت لك، حابه نوع مش تضيفيه، ومش حابه نوع ممكن تشتري وتضيفي حاجه تانية حسب ما انت عايزه. وهضيف البسلة والفاصوليا، وهضيف الكوسة في الآخر. هقلبهم كده مع بعض، وكده أصبحوا معايا كده جاهزين. هجهز صينية أو طاجن، وهبدأ إن أنا أنزل بالخضار، وهبدأ إن أنا أشغل الفرن ياخد باقي التسوية. شايفين شكله ولونه جميل إزاي؟ وأول ما بيطلع معايا بيبقى باللون الذهبي الحلو دوت. ولو عجبكم الفيديو منسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتعليق حلو علشان يوصل لكم كل جديد. قدموها بقى جنب رز وسلطة، أو تاكلوها بالعيش حسب ما انتم عايزين. شايفين بقى الخضار طبعا ريحته جميلة جدا، والألوان حلوة قوي قوي. الأولاد هيحبوا الخضار ويحبوها قوي. بالشكل دوت. شايفين بقى البطاطس والكوسة زي ما هي، والبسلة والجزر مفيش حاجة منهم اتهرت عشان احنا مقطعينهم حجم كبير شوية، ومسويناش الخضار مع اللحمة. عشان كده أنا بقولك حاولي ما تسويش اللحمة مع الخضار، علشان الخضار بيستوي بسرعة قبل اللحمة. وتقطيعة اللحمة بتختلف، في لحمة بتستوي بسرعة، في لحمة ما بتستويش بسرعة. واللحمة بعد ما شوحناها بتكون أفضل وأحسن، وطعمها بيكون أحلى من المسلوقة. جربوها هيعجبكم. سهلة وبسيطة، ما خدتش مننا وقت خالص، وبالهنا والشفا.